اكو شخص خذلك بحياتك ولحد الان ما ناسيته؟ اي نعم. نعم. منو؟ ابني. ابنك؟ اي نعم. وين هسه ابنك؟ ابني طبعا اني تعبت عليه لان اني حريصة يعني اكثر من ابوه، وتابعتهم، عندي اثنين اولاد وخرجته، واخر يوم بكلية الهندسة اني ادرسه. فورا ما خرجته صار تعيين، فتفاجأت اتعرف على يعني زميله له مهندسه وياه، بس انا كنت رافضته، اكبر منه وما تليق بيه من كل النواحي، فاني ام وتعبانه عليه ومدللته دلال، فقال لا اني اريته، تعرف الله اللي يعلم شلون اخذته باي صوره. فتفاجأت انه هو بدون علمي ماخذ ابوه عمامه وخاطبها، وانا رفضت هذا وواجهت ابوها وقلت له اني ما يشرفني اخذ بنتك، وهو ابوها انطاها رغم هذا الكلام، فطلعته من البيت كنت تطلع برا. فهذا الخذلان اني ما انساه من يعني اليوم واللحظة انه اني احضر فرحه وادلله دلال، يعني حتى سيارة هديه محضرت له بزواجه.